لا وسعوا شوية الدائرة باش كلشي الدائرة باش نوسعوا كلشي غادي يسمو. شوف اولا كنحيي الاخوان ديال الصحافة. حط الميكرو براحتكم. انعقد الاجتماع ديال الامانة العامة العادي، وبطبيعي كان من اهم النقاط التي ناقشها هو سير المشاورات لاخراج الحكومة ان شاء الله وتشكيلها. أحطت الأمانة العامة علما بمختلف المعطيات التي استجدت، وناقشت الأمانة العامة، وكان واحد النقاش إيجابي جدا في جو في ارتياح. أريد فقط أن أؤكد على أن دابا يلا دابا اللمسات كنحاولوا ندققوها ديال الهيكلة ديال الحكومة المقبلة، ولذلك كل ما يروج في الصحافة عن أسماء عن لوائح هذا نحن لم نتحدث فيه، لم أطلب بعد من أي حزب، حتى واحد باقي ما قلت ليه لا أعطيني المقاعد اللي بغيتي، الحقائب اللي بغيتي، ولا الأسماء. هذه المرحلة غادي ندوزو لها إن شاء الله في القريب العاجل نحو تشكيل هذه الحكومة بسرعة. علاش؟ لأن احنا اعتبرنا أن الهيكلة إذا اتفقنا عليها نهائيا.